ويتفكرون في خلق السماوات بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. بسم سبحان الله. ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الذين يذكرون
الذين حلو. الذين يذكرون الله قياما وقعودا اللهم زد وزد. أحسنت يا شيخ. بارك الله في عمرك. سبحانك فقنا عذاب النار. سبحانك فقنا عذاب
في صوتك. بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. الله الله الله. ربنا